الحمد لله حمدا نستلهم به التوفيق من حضرته، ونتهيأ به لعواطف نظرته. وصلى الله وسلم على خلاصة الخلاصة وصفوة الصفوة من بريته وخلقه سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد، أعظم من دل عليك وأشرف من أوصل إليك، وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجه إلى يوم الدين. لعلك أخي يا من حضرت المجلس الذي مضى وأصغيت إليه أعدت النظر في صلتك بالخلق، تنبهت إلى من خلقت وقد قدر الله لك أو عليك أن تكون على صلة بهم، لا اختيار لك في ذلك، من والدين ورحم. واستشعرت عظيم حق من كانت لك نسبة من الاختيار فيهم، ولكن هناك جزء آخر لا اختيار لك فيه، كجيرانك. ثم راعيت النظر في من تصاحب. قبل أن نشرع في مجلس اليوم أرجو أن تكون قد صالحت رحمك الذي كان بينك وبينه قطيعة. دون أن تصالح الرحم وتعود إلى صلة الرحم لا تضحك على نفسك، السير إلى الله عندك صعب. أعلم أن هذا القرار سيكون صعب بالنسبة لك، أن تدوس على نفسك وتتنازل عما تراه كرامة لك أو حقا لك، وتسترضي من ترى أنه أساء إليك من الرحم. أعلم أن هذا ثقيل، لكن أنا أثق أنك مسلم ومؤمن، وبالتالي الأثقل عندك والأعظم والأكبر رضوان الله سبحانه وتعالى، وأنك لن تتردد قط في أن تدوس نفسك بقدميك وتطلب رضوان الله. صعب عليك من المجلس الماضي، من الآن انوي هذه النية. الله مطلع على قلبك وأنت تنصت إلى هذا الكلام. هل نويت صلة الرحم الذي قطعت؟ حالك مع الوالدين، الجيران، أساءوا أخطأوا، الجيران. ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. أصحابك ما كان حالك معهم؟ تذكرت أنهم مرآتك، فإذا أردت أن تعرف حالك انظر إلى أحوال أصحابك. اختيارك للأصحاب لقاسم مشترك بينكما. هل راجعت نفسك من المجلس الماضي إلى الآن في ما يغلب على تجالسك معهم؟ أهو النافع أو الضار، أم أنه لغو يضيع الوقت فحسب؟ على كل، في مجلسنا هذا نلج إلى عمق في مفهوم صلتنا بالخلق، هو أساس في ارتقائنا في صلتنا بالخالق. وهو ما المقصود من الصلة بالخلق؟ طبيعة الإنسان الأنثى، ولهذا سمي الإنسان على قول بأنه يأنس، يحتاج إلى أن يأنس إلى ما حواليه. أيضا سنة من سنن الكون التي أوجدها الله عز وجل أن الإنسان يصعب أن يستقل بنفسه في الحياة. كي تلبس أنت محتاج إلى الخياط وإلى النساج وإلى المزارع وإلى الصانع. كي تأكل لقمة أنت بحاجة إلى المزارع وإلى الراعي وإلى الصانع. كي تسير من بيت إلى بيت آخر على العربة أنت محتاج إلى كذا وكذا. هناك تكامل، هناك شيء من التسخير من الله عز وجل البشر لبعضهم البعض. على كل، الصلة بين البشر فيها نوع من صورة الحاجة من كل طرف إلى الآخر، ولا يوجد أحد من البشر أغني عن بقية البشر في عالم الحس إلا فيما ندر. حتى الأعلى لا يستغني عن الأدنى. الملك الحاكم محتاج إلى الشعب، وإلا كيف يكون حاكما؟ يكون حاكم على نفسه إذا ما عنده شعب ما هو حاكم. الوزير محتاج إلى الذين معه، وإلا ما قامت وزارته. التاجر محتاج إلى الذين يعملون عنده، وإلا ما راجت تجارته. المزارع محتاج إلى من يعينه أو من يشتري بضاعته، وإلا ما مشت زراعته. الطالب محتاج إلى من يعلمه، المعلم محتاج إلى الطالب ليعلمه. إذن الحاجة قائمة بين البشر في عالم المحسوس. هذه الحاجة إما أن تترجم عند صاحب الغفلة
بنوع من التعلق بمن لك صورة احتياج إليهم. هذا التعلق إما أن يكون بمحاولة استمالتهم واسترضائهم أو بمحاولة دفعهم وقهرهم، لكن في كلا الحالتين أنت تشعر أن لك تعلق، أن لك علاقة بهؤلاء الناس. صحيح؟ طيب، لكن أصحاب الصلة بجناب الحق عز وجل، أيها المريد الذي يريد أن يسلك، الذي يريد أن يقترب من الله عز وجل، حاول أن تفهم سنة التكامل التي أوجدها الله عز وجل بين البشر بمنظور آخر، وهو أن الله جعل البشر سلالم لبعضهم البعض في الارتقاء إليه. الغني عندما يحسن إلى الفقير يكون الفقير بالنسبة له سلما يرتقي به إلى الله، سببا في ارتقاء، أعانه على الارتقاء إلى الله. والفقير عندما يجد المعونة من الغني جعله الله سببا في قضاء حاجته. المعلم والمتعلم، الكبير والصغير، الحاكم والمحكوم، الطبيب والمريض، الكل لو نظر كل منا إلى صلته بمن حواليه أنهم وسائل لارتقائه إلى الله عز وجل، النظرة ستختلف كثيرا. ما معنى ستختلف كثيرا؟ في أحوالنا مع الله، ثم ما يترتب على ذلك في معاملاتنا لبعضنا البعض. عندما تنظر إلى إنسان على أنه معراج ارتقائك إلى الله، السبب في قربك من الله، تحبه أو لا تحبه؟ تحسن إليه أو لا تحسن إليه؟ تتمنى الخير له؟ هو سبب في قربك من الله، تحبه أو لا تحبه؟ لكن إذا نظرت إلى إنسان أنه العقبة التي بينك وبين ما تريد، الله يعيننا على فلان نخلص منه المشكلة، نأخذها، نرتب الشيء الفلاني، الفرق كبير. سواء أخذت هذا الشيء بأسلوب المداهنة والملاطفة أو بأسلوب القهر والبطش، سيان في النهاية أنت في هذه الحالة مقهور تحت هذا الإنسان، حتى ولو كنت في الصورة قاهرا لهذا الإنسان، أنت مقهور لأنك تشعر أنك لا تستطيع أن تخطو خطوة إلا بعد أن تنتصر على مشكلتك مع هذا الإنسان. لكن لو نظرت إلى صلتك بالبشر على أنه مراقي ترتقي بها في الصلة بالله، المحسن منهم يعلمك الإحسان، والمسيء يعلمك الصبر. المحسن منهم يحيي في قلبك معنى الشكر لنعمة الله أن ساق إليك المحسنين، والمسيء منهم يحيي في قلبك الاعتبار والتعلم حتى لا تكون مسيئا. كيف تكون نظرتك إلى أناس تراهم أنهم جميعا يحملونك إلى الله عز وجل؟ الفرق كبير. يترتب على هذا أن تعيد النظر في مفهوم ما ترجوه من الخلق وما تخشاه من الخلق. هذا بجانب النظرة الأولى. النظرة الأولى أن الناس، اتفقنا أن سننظر إلى البشر على أنهم مراقي لنا في صلتنا بالله، صحيح؟ المفهوم الثاني وهو مفهوم الحاجة. هذه مسألة لها صلة بالعقيدة، لكن بباطن العقيدة، بروح العقيدة، بسر العقيدة، اليقين. إذا ظننت أن أحدا من هؤلاء البشر يملك لنفسه نفعا أو ضرا، فضلا عن أن يملك لك نفعا أو ضرا، فأنت في مشكلة. لماذا فلان يكره فلان؟ لأنه اعتقد أن فلان قد منعه ما يريد، أو أخره عن ما يريد، أو صعب عليه ما يريد، أو أخذ ما يريد. ولماذا يبيع فلان دينه لفلان بكذب أو مداهنة أو طاعة في معصية الله عز وجل؟ لأنه أيضا يظن أنه بيده أن يعطيه ما يريد. أصبحت النظرة إنسان لإنسان، غاب عنها شهود الرحمن. النظرة الأولى تلك السابقة كنا ننظر أنهم سبب في ارتقائنا إلى الله، لأن الله جعلهم أسبابا للترقي إليه. لكن مفهوم الحاجة هذا، إذا نظرنا إلى بعضنا البعض في صلتنا ببعضنا البعض بتصحيح مفهوم ما نحتاج إليه أصلا من الدنيا. أيها المريد، ماذا تحتاج من الدنيا؟ أنت لا تحتاج على وجه الحقيقة أكثر من كسوة تستر عورتك وتقيك البرد، وكذلك من تعولهم، ولقمة تقوم بها أودك ولو بشيء من التنعم المباح، ومأوى تؤوي إليه، ومركب تركبه. يوجد في الدنيا أكثر من ذلك حقيقة؟ لا. كل ما سوى ذلك أوهام يتوهم الإنسان التلذذ بها. يتوهم الإنسان التلذذ بأن ستارة بيته أغلى من ستارة بيت جاره ب10,000 أو ب5,000. هنا لا يوجد لذة في الحقيقة، لكن توهم اللذة بتوهم أني صرت أعلى منه، أني صرت أرقى منه، أنه سينظر إلي بأني. ففي الحقيقة لا توجد لذة حقيقية في هذا الشيء، لكن اللذة في الوهم الذي أعيشه وتعيشه إن أخذتنا هذه النظرة للحاجة. ما موقف السائر إلى الله
ما موقفك أيها المريد من الفقر والغنى؟ هذا له صلة كبيرة بسيرك إلى الله، وله صلة بصلتك بالخلق. إن كتب الله لك سعة في شيء من أمور الدنيا، ما نظرتك لمفهوم الغنى والجدة؟ وإن قدر الله عليك رزقك وصارت عندك حاجة أو صارت أمورك بالشدة، ما نظرتك لذلك؟ إن قررت أن تكون واضحا صادقا قويا بالله عز وجل، ستدرك أنه من حقك أن تأخذ بالأسباب إذا أردت أن تتوسع، من حقك أن تتاجر، من حقك أن تأخذ بأسباب الدنيا، لكن ينبغي أن يكون قلبك مطمئنا أولا إلى أنك لن تستطيع أن تأخذ شيء لم يكتبه الله تعالى لك، فتجتهد اجتهاد المطمئن، لا اجتهاد اللهف المتلهف القلق. الشيء الآخر، أنت مريد الله، فالدنيا بالنسبة لك بلغة، لن تنظر إليها على أنها إما حضرت وإما شقيت، إما توفرت سيارة من النوع الفلاني وفرشت بيتك من الأثاث الفلاني، وإلا أنت غير سعيد. أنت الذي حكمت على نفسك في هذه الحالة ألا تكون سعيدا، ليست هي الحقيقة. فإذا فهمنا أنها بلغة وأن المتيسر منها سيأتي، المكتوب وغير المكتوب لن يأتي، خذ الأسباب، لكن كن مطمئنا أنه لن يأتيك إلا ما قدر لك، وقد ذكرنا تفصيل ذلك فيما مضى. تعاملك مع الفقر والغنى، هل تفهم كيف تصبر إذا حصل الفقر، تشكر إذا جاء الغنى؟ هذه أقل رتب المريد. أقل رتب المريد أن يشكر عند الغنى وأن يصبر عند الفقر. نعم، هذه بدايات سنة أولى، تمهيدي، روضة، حضانة، بدايات الإرادة. جاءك شيء من الفقر، صبرت، ثبتت، أخذت بالأسباب، لكن عندك الصبر، الرضا. فتح لك شيء من أبواب الدنيا، شكرت وأديت حقها. يوجد أرقى من ذلك؟ نعم. تعرف ما هو الأرقى؟ هناك من الصالحين من إذا جاءت الدنيا أقبلت خاف، قال لعلها عقوبة معجلة، ذنب عجلت عقوبته. وإذا جاء الفقر وقلة ذات اليد يقول الحمد لله، شعار الصالحين قد أقبل عليه. صعبة، هناك أرقى. لا عاد هذه صعبة، ما استوعبناها. كيف هناك أرقى؟ نعم هناك أرقى. الذي ينظر إلى هذه الرتبة التي يستصعبها البعض، إذا جاءت الدنيا خاف وقال لعله ذنب عجلت عقوبته كما كان السلف يقولون، وإذا أقبل الفقر اطمأن وانشرح صدره وقال مرحبا بشعار الصالحين. كيف ينظرون؟ ما هي الفلسفة التي ينظرون بها إلى هذا الأمر؟ في الحقيقة هي معرفة أكثر من كونها فلسفة. حلال الدنيا حساب وحرامها عقاب، هذه واحدة. الثانية، غالب أهل الدنيا الذين لم تطمئن قلوبهم بأنوار المعاملة مع الله في نكد لا تعلمونه أنتم، لا يعلمه من لم يتسع في الدنيا. وانظروا إلى هذا الفقير الذي ثوبه يعني قد خيط عدة مرات، يسير هانئ البال، يضحك بملء فيه، وإذا آوى إلى فراشه مجرد أن يضع رأسه على الوسادة أطبق عليه النوم. وانظروا إلى هذا الذي يملك الأموال الطائلة ويركب السيارات الفارهة ويلبس الملابس الفاخرة، وهو لا يستطيع النوم إلا بحبوب منومة. ما القصة؟ ما الخبر؟ ما السبب؟ نعم، رأينا فقراء أيضا جزعين، ورأينا أغنياء مرتاحين. المسألة ترجع إلى طمأنينة القلب فقط. هل اتضح هذا المقصد؟ لماذا كانوا يقولون مرحبا بشعار الصالحين ويقولون ذنب عجلت عقوبته؟ صلتهم بالفقر والغنى. ما هو الأرقى حتى لا يدركنا الوقت؟ الأرقى من هذا وذاك أن يستوي عندك الفقر والغنى، الجدة والعدم. كتب الله لك أن تعيش عيشة الفقراء بالرغم من بذلك الأسباب، لكن في النهاية ما تيسر إلا هذا المستوى. راضي يا ربي بما قسمته لي. القضية أيام نعديها في الدنيا ونسير، يلا بحسن الخاتمة. كتب الله عليك ابتلاء الأموال والسعة في أمور الدنيا، يا رب أعني على ما قد أقمتني فيه وارزقني حسن التصرف والتدبر ولا تجعل الدنيا في قلبي، وسرت. حال أهل الأنس بالرضا بالله عز وجل أن الوجد والعدم عندهم سواء،
طب لماذا جعلنا من استوى الفقر والغنى في قلوبهم أرقى ممن يخافون من الغنى ويفرحون بالفقر؟ لأنه بالرغم من أن هذا الخوف راقي وهذا الفرح راقي، إلا أنه لا يزال فيه نسبة نظر إلى الدنيا، أثرت بخوف أو بفرح وإن كان راقيا. اتضحت أو أعيدها. طيب، هذا الذي يفرح بالفقر ويقول شعار الصالحين قد أقبلوا تخلصت من مشكلة حساب الدنيا، ويخاف إذا جاءت الدنيا ويقول ذنب عجلت عقوبته، حاله راقي قلنا قبل قليل، لكن لا يزال في قلبه تأثر بالدنيا إن أقبلت أو أدبرت، وإن كان هذا التأثر إيجابيا لكن في نسبة تأثير للدنيا عليه. لكن الذي يستوي عنده الوجد والفقد، الغنى والفقر عنده على حد سواء، هذا قد انقطعت الدنيا عن قلبه بالكلية، ما عادت تهز له شيئا، وجدت أخذها وبذلها في محلها، فقدت ما شاء الله ما فقد شيء لأن قلبه معمور بالله. الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم مرت عليه أيام وفر لزوجاته مؤونة سنة كاملة من الطعام، ومرت عليه أيام ما يجد الطعام، يأتي الضيف إلى الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم إلى المسجد، ضيف يعني شوف الإحراج بمفهومنا العصري برؤيتنا القاصرة، يأتي الضيف فيرسل رسول الله أنسا خادمه رضي الله عنه يقول اذهب إلى أمك عائشة هل من طعام في البيت؟ فيرجع تقول عائشة ليس لدينا عشاء الليلة. انظر إلى حفصة إلى غيرها، فيمر على البيوتات التسعة فلا يجد عشاء في البيوتات التسعة كلها. أشرف بيوت في الوجود آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم. فيأتي سيدنا أنس وهو خجل يخاطب رسول الله لا يوجد في بيت من بيوتك عشاء والضيف موجود، لا يتغير شيء عند رسول الله. أيكم يطعم ضيف رسول الله؟ يقول للذين في المسجد من الصحابة رضي الله عنهم ما هذا؟ أيكم يؤوي ضيف رسول الله؟ يقوم أحد الصحابة يقول أنا يا رسول الله، يرجع بضيف رسول الله إلى البيت، يدخله إلى الحجرة ويقول لزوجته لدينا ضيف رسول الله، تقول لا بأس عندنا طعام يسير لا يكاد يكفينا مع الضيف والأولاد، لكني ألهي الأولاد حتى ينامون وآتيكم قبل نزول الحجاب. تلهي الأولاد فينامون بدون عشاء، وتأتي إلى الرجل وتنادي زوجها تقول له إذا وضعنا العشاء سأقوم وكأني أصلح المصباح وسأطفئه، فإذا أطفأت المصباح لن يرى الضيف من يأكل ومن لا يأكل، وأنا أنت نتظاهر بالأكل ولا نأكل حتى يكتفي ضيف رسول الله. الله الله. بعضنا يستثقل أن يجلس عنده الضيف ليلة أو ليلتين، من الرجال أو من النساء يستثقلون أوف خصوصيتنا وتراتيبنا وأمورنا. ما تعلم أن الضيف يدخل برزقه ويخرج بذنوب أهل ذلك البيت، أي بمغفرة ذنوب أهل ذلك البيت. على كل موضوعنا أن الحبيب صلى الله عليه وسلم كان الأمر عنده على حد سواء، هذه الدرجة العالية. جاء وقت يأتي إليه أعرابي يقول يا محمد أعطني، وكان قد قسم لرسول الله من سهمه غنم تملأ ما بين جبلين ملء الوادي، فيقول رسول الله للأعرابي هذا انظر إلى هذه الغنم التي ملء الوادي، يقول نعم، يقول إنها لك. الأعرابي وتهزأ بي يا محمد؟ تنكت علي؟ أنا جيت أطلب منك يعني إني لا أهزأ بك، خذها وسر بها إلى قومك. فيأخذها الرجل ويسير ويقول لقومي أطيعوني وأسلموا، فقد جئتكم من عندي من يعطي عطاء من لا يخشى الفقر. هنا الشاهد، الرجل هنا لم يطلب من قومه أن يسلموا من أجل المال من أجل الغنم، الرجل انبهر من عدم تأثير الدنيا على قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم. انظروا إلى التعبير الراقي الذي عبر به هذا الأعرابي، قد جئتكم من عندي من يعطي عطاء من لا يخشى الفقر، من لا يخاف من الفقر، ما عنده أبدا التفات، جاء الفقر أهلا وسهلا، جاء الغنى أهلا وسهلا، أنا مع الله. بالله عليك ما تشتاق هذه المنزلة؟ ما تطلبها؟ هي ممكن الحق يعطي، أعطاها أعداد من الأمة في كل زمان من الأمة من أعطاهم الله هذا الأمر. أحد الأشياخ الذين أخذت عنهم، كنت في مجلس الدرس، كنت في تلك الأيام في 15 أو في 16. تعلمون لماذا أحكي لكم قصة أحد الأشياخ الذين جالستهم؟ حتى لا يقول أحدنا ذاك رسول الله، ذاك أبو بكر وعمر، ذاك أولئك السلف الصالح من مثلهم، أكلمكم عن أناس بين ظهرانينا.
عايشناهم وجالسناهم في القرن 21 أو 15 الذي نتحجج به في ما تروج له أنفسنا من الخنوع والرضا بأن لا نرتقي. شيخنا هذا حفظه الله تعالى كنت في مجلس الدرس، بعد الدرس كنت أبقى أنظر هل يحتاج الشيخ آتي له بقلم أو قرب عليه إليه عند خروجه. إي والله الفقير إلى الله أعلم من نفسي النقص في كثير من الشؤون، لكن كان ثمة شيء أجراه الله من النفع فاعت من النفع، صدقوني والله إني لا أعتقد أنه ببركة حملي لنعالي مشايخي. نعم هذا ليس تواضع، لا تفهموه على أنه تواضع، هذا إخبار بحقيقة. الصادقون مع الله شأن الجلوس معهم عجيب، وهو موضوع مجلسنا إن شاء الله الذي يأتي أو الذي يلي. بقيت فلما انصرف الناس جاء أحد تجار البلدة من الذين يحبون الشيخ وقال للشيخ يعني أريد أن أتكلم معك في أمر خاص. قال هات ما عندك. فخرج يعني هات ما عندك كلمني. خرج هذا التاجر وجاء ومعه سائقه يحملان شوالا جونية يسمونها، شوال كامل الذي يوضع فيه الرز. قال له الشيخ ما هذا؟ قال هذه مليون. هذا الكلام في الثمانينات الميلادية، اعتاد الناس يحسبون بميلاد يعني 1400 وشيء للهجري. قال له الشيخ ما لنا حاجة إليها يا أخي. قال أنا قد نويتها لك، تريدها للخير للصدقة لأولادك. كان التاجر هذا من أهل الحجاز، هذا الكلام في جدة. قال تحرقها بلهجة أهل الحجاز، بما شئت تحرقها، افعل ما شئت. فدعا له الشيخ وانصرف الرجل. قال تأكد أن سيارة الرجل قد غادرت المكان. تأكدت، عدت وأخبرته. قال تستطيع أنت والسائق تحملانها؟ قلت إن شاء الله نعم. فحملت هذا الشوال مع السائق ووضعناه في السيارة وركبنا مع شيخنا. كان هو في مقدمة السيارة مع السائق وكنت بجانب الكيس الذي فيه المليون. كان هذا الكلام الساعة 10 صباحا. ما وصلنا إلى الساعة 3 بعد الظهر إلا وقد فرغ الكيس. أدخلني إلى أماكن ضيقة فيها من الفقراء ما لم أعرفه في بلدة ولدت فيها ونشأت فيها. يقول اقرأ هذا الباب سيجيبك رجل شائب من الشباك لا يستطيع النزول، قل له فلان أرسلني يلقي لك بالمفتاح، افتح واصعد واعطيه هذه الرزمة، كانت رزم. اطرق هذا الباب يا ولدي أنت الآن قد بلغت الرشد، غض البصر لأن الذي فيه امرأة وبناتها عذارى ليس لهن أحد، ناولها من عند الباب وارجع. وهكذا. فلما فرغ من تفرقة المال أمسك بطرف هذا الكيس. قال بقي شيء؟ قلت له لا سيدي شوف فارغ. امسكه فأمسك به وبكى وقال اللهم فاشهد. هذا أتي المال، جاءه المال إلى عنده، لكن ما له أثر في قلبه، ليس له منزلة عنده. وأحكي لكم إن شاء الله عز وجل في المجلس القادم قصة قريبة منها لها صلة بشيخنا أيضا الشيخ محمد متولي الشعراوي رحمة الله تعالى عليه. هؤلاء قوم جاءتهم الدنيا، وأنت تأتيك الدنيا أو لا تأتي، المهم ما حال قلبك، هل يفرحك إتيانها، هل يحزنك انصرافها، أو العكس. هدف تضعه أمامك أن ترتقي إلى حالة يستوي فيها الأمران. إلى أن تصل إلى هذه الدرجة عش بالتدرج، أن تحكم الشريعة، تؤدي الزكاة كما ينبغي، لا ترضى أن يدخل عليك دينار أو درهم بحرام أو بشبهة واضحة، حاول أن تبتعد عن الشبهات ما استطعت. ثم إذا جاءت تحمل مسؤولية أن الله ائتمنك على هذا المال، متع أولادك ووسع لأهل بيتك بقدر التوسط، ثم بعد ذلك والتوسط نسبي، ثم بعد ذلك انظر مهمة المال أين ينبغي أن ينفق وإلى أين ينبغي أن يذهب. صدقت مع الله في ذلك، قوي النور عندك بالذكر والإلحاح على الله، قوي يقينك بالشؤون التي مر الكلام عنها، بدأت الدنيا تصغر في قلبك، ارتقيت إلى مرتبة تتقزز فيها من الدنيا، ثم ارتقيت إلى مرتبة يستوي فيه الإقبال والإدبار. اللهم حققنا بحقيقة هذا المعنى، لا تجعل حظنا منه مجرد لقلقة اللسان أو سماع الآذان، اجعل له حقيقة تقر في الجنان يا حنان يا منان. اللهم لا تجعل الدنيا في قلوبنا، اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الدنيا بالعين التي أريت إياها سيدنا محمدا ومن كمل من أهل بيته وأصحابه وتابعيهم والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين اللهم آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.